السلام عليكم. مرحبا بكم في قصة مرعبة جديدة. قبل ما نبداو القصة ما تنساوش ديروا لايك باش تحفزونا والاشتراك في القناة وما نطولش عليكم بزاف. يلا نبداو. انا واحد الراجل سميتي ميلود، معروف عند الناس كاملين بمول الكاميو، حيت الكاميو ديالي كان زوين بزاف ومعروف وقديم، وكنشد به الطريق ليل ونهار. حياتي كلها عايش مع الكلاكسونات ومع الرويض والضحمر والدخضر. ولكن نهار نبدا المشكل الكبير فاش بدا. كنت جاي من اكادير بكاميو عامر. الساعة كانت 2 تقريبا ديال الليل، والطريق خاوية بزاف، غير انا والظلام بوحدنا. كاميو كيطنطن والصوت والموتور ديالو، الصوت ديال الموتور كيدخل ليا في ودني بحال شي موسيقى حزينه. وفاش قربنا ندخلوا واد الشراط ولا قدامه كاع بحال شي ريح ما كانش في الطريق الاخر، حتى وصلنا لداك الطريق ديال واد الشراط عاد ضرب داك الريح بارد. حسيت الجلد ديالي كيتشوك، ومع ان الصيف والحراره كاينه هادي ماشي وقت البرد. في واحد اللحظه بان واحد الراجل في جنب الطريق، طويل ولابس جلابه بيضة، كيهز يدو بحال كاع الناس كيشيري ليا وكيدير اوتوستوب باش نوقف ليه. قلت في خاطري واش نوقف ولا لا، الليل هذا ماشي اي ليل، الليل كحل كيبان والو والبلاصه خاويه. ولكن في نفس الوقت عاوتاني ما نقدرش نخلي عبد الله وسط الطريق باغي يمشي لشي بلاصه ونخليه منشور هنايا. هبطت بالزربه ملي وقفت، واحد شويه ما كنلقى حتى شي حد. وقلت واقيلا غير كنت خايل، ما كان حتى شي واحد. ورجعت واحد شويه، دخلت نشوف المرايه وانا نلقاه جالس حدايا في الكابين ساكت بحال الحجره ما كيدويش. دورت وجهي بشويه وسولتو: خويا فين غادي اخويا؟ جاوبني وبصوت غريب، ماشي اي صوت، ماشي بحال الصوت ديال البشر، ما نكذبش عليكم بدا كيدخلني الشك. هو يقول لي يا وصلني حتى لدار بوعزة. كملت الطريق وانا ساكت، غير الصوت ديال الموتور هو اللي كيكالي على ديك السكات اللي كاين. وفي المرايه كنشوف الوجه ديالو ماشي وجه شاحب كما كنقول، وجهه ناشف بزاف، عينيه كبار وكيضويو، عينيه كتقول بحال هو طافي وعينيه هما اللي كيضويو، عينيه شاعلين كما كنقولوا. ومع الوقت بديت نشم واحد الريحه غريبه ما مولفش كنشمها، بحال الريحه ديال الكبريت، بحال شي حاجه محروقه. الجو داخل ديك الكابينه تزاد عليه البرد بزاف، بحال شي مقبره بالليل كيكون فيها البرد. كل مره كنشوفو كيبان واضح بحال شي ضل، وانا نقول واقيلا اش غندير هنا؟ لو كان نوقف ونخلي الكاميو، شنو نجري ونسمح في الكاميو نهرب؟ شنو غندير؟ والله ما نكمل. ولكن الخوف راه رجليا ما نقدرش نهرب اصلا، حيت الخوف بحال شاد لي رجليا ورابطهم. وصلنا لواحد بلاصه بين الغابه والبحر، طريق ضيقه، والضو ديال الكاميو هو اللي كيضوي، هو اللي بحال قلتي كيشق داك الظلام وكيضوي ليا، ظلام بزاف. سمعت واحد الصوت كيضحك، ماشي كبير بزاف، ضحكه خفيفه بحال ديال شي دري صغير، ولكن راه خارجه من فمه هو اللي راجل كبير. هو يقول لي شوف ما تخافش، باقي ما وصلناش. الصوت ديالو تخليه في العظم. وملي وصلنا لواحد البلاصه خاويه قال لي وقف هنا. وقفت، نزلت رجلي على داك الفران دغيا، الكاميو وقف كيترعل. قلت ليه فين الديور؟ راه هنا غير الخلا، فين غننزلك؟ انت ساكن هنا؟ دور وجهه ليا وعينيه ولاو كبار بزاف كيضويو، بحال قلتي عينيه كبار وضووا فيا. ويقول لي انا ماشي من هذا العالم هذا، وانا ركبت معاك غير باش نوصل لك الميساج. تجمدت انا خوتي،
العروق ديالي تجمد فيهم الدم. قلت في قلبي خصني نشاهد. قال لي من اليوم ما تبقاش تشد الطريق بالليل بوحدك، راه ماشي ديما غادي تلقى اللي كيخليك تعاود القصه. قال لي مش اي واحد غتثيق فيه. قال لي هاد الكلمه هو يختفي بحال شي دخان كان ومشى. بقيت غير انا والكاميو في الخلا مصدوم، ما فهمت والو. علاش قال لي هاد الشي؟ واش هو باغي لي الخير نصحني؟ ما فهمت والو. وعلاش ركب معايا اصلا؟ علاش قال لي وصلني لهاد البلاصه؟ وعلاش نزل؟ كذبش عليكم نخت. من داك النهار حياتي تبدلات. كل مره كنشوف الطريق في الليل كنشوفو في المرايه، كنسمع الاصوات، كنشم الريحه ديال داك الكبريت. وصحابي، المشكل هو ان صحابي فاش كنعاود ليهم فاش كنمشيو للقهوه وكنعاود ليهم اش كيطرا ليا في الطريق كيضحكوا عليا، كيبدا يقولوا لي يا مول الكاميو راك تخلعتي بزاف، راك وليتي كتخرف. ولكن انا راه عشت بصح، انا راه ركبت مع جن كي غندير نشرح عليهم ويتيقوني. راه ما كنقدرش نوضح ليهم، ما كنقدرش نفهمهم، ما كنقدرش نخليهم يتيقوا. اش غنقول لكم الخوت؟ هذه هي القصه ديالي، نتمنى تعجبكم. وقبل ما تخرجوا من الفيديو ما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في القناه. تنساوش تقولوا لي في كومونتيرات ان نوع ديال القصه باش ندير لكم في الحلقه الجايه وفي القصه الجايه. شكرا لكم من المشاهده والى اللقاء.